ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا يوم تجد كل نفس ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا